اقترح عليكم رغيفات معمرين ديال المستمعه ام عمران اللي كنوجه تحيه كبيره. بالنسبه للرغيفات في العجين ديالهم غادي نحتاجو جوج لايف ديال طحين فورس، 3 د المعالق كبار ديال الزيت، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، شويه ديال الملح، معلقه صغيره ديال خميره الحلوى، والماء دافي اللي غادي يكفانا باش نجمعوا العجين بحال كيف كنعجنوا الرغيفات وكندلكوهم مزيان. بالنسبه للحشوه غادي نعمروهم بالكفته وكيبقى على حسب الاختيار ديالكم، الكفته يا غنمي يا بيبي يا اي يعني اقتراح بغيتو تعمروا به هاد الرغيفات. غادي نحتاجوا بصله وحده يعني مفرومه، شويه ديال الزيت باش نشحروا هاد البصله، وغادي نحتاجوا في العطريه شويه سكينجبير، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال التحميره، شويه ديال القزبر مقرد رقيق، وغادي نحتاجوا علبه ولا نص علبه ديال الشعريه الصينيه الفيرميسيل اللي كنكونوا رطبناها من قبل، ومعلقه كبيره ديال الصوجه، وشويه ديال الزيت والزبده باش غادي نقرصوا هاد الرغيفات. فهادو هما المقادير. فاحنا غادي نحتاجو قلنا في العجين باش نعجنو هاد الرغيفات جوج لايف ديال طحين فورس، نخلطوهم مع 3 المعالق كبار ديال الزيت الروميه، مع معلقه صغيره ديال السكر سنيده، مع قبيصه ديال الملح، مع معلقه صغيره ديال خميره الحلوى. كنخلطوا هادشي كله كنجمعوه بالماء دافي، يعني كنبقاو نضيفوا الماء دافي حتى كتجمع لينا العجينه، ثم صافي كنتوقف على اضافه الماء وكندلكوها مزيان. ملي كتدلك مزيان كنديروا منها كويرات صغار كندهنوهم بالزيت، نخليهم يرتاحوا ونمشيو نوجدوا الحشوه. بالنسبه للحشوه غادي ناخذوا بصله ولا جوج بصلات، يعني الحمراء يا البيضاء اللي متوفر، غادي نشلضوها رقيق ونشحروها في شويه ديال الزيت. الا كانت عندنا المقله ما كتلصق كان احسن، الا ما كانش نديروا المقله العاديه نشحروا مزيان دوك البصله اولا جوج بصيلات مع متوسطين في الحجم ديالهم مشلضين، غادي نشحرهم في شويه ديال الزيت، نرشوا عليهم شويه ديال الملحه. ملي كتبدا تنزل ديك البصله كنضيفوا الكفته. من الافضل نديروا الكفته بالعطريه باش حنا نتحكموا في العطريه اللي بغينا. ناخذوا ديك الكفته كيف ما قلنا، اما ديال الغنمي اولا يعني الكفته يعني ديال بيبي ولا ديال الدجاج، وغادي نخلطوها مع هذيك البصله. بعد ما نزلات كنفرتو ديك الكفته، يعني كنبداو نشحروها باش كتفرتت ما كتبقاش يعني شاده، وكنديروا العطريه اللي بغينا، سكينجبير، شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار، شويه ديال التحميره، شويه ديال القزبر يعني مقرد رقيق، نديروا شويه ديال التحميره كيف قلنا، وشويه ديال الشونيه الحاره. بالنسبه لنا يعني حنا الكبار كنبغيو الحار، وبالنسبه للوليدات راه ممكن انه نحيدوا شويه من الحشوه وما نديروش فيها الحار، ونديروا دوك الرغيفات نعقلوا عليهم ونعطيوهم للوليدات. وبالنسبه يعني الناس الكبار اللي تيبغيو الحار، وخاصه يعني هاد الاقتراحات كيجيو ولداد بشويه ديال الحار. غادي نشحروا مزيان هذيك العطريه مع ديك البصله مع ديك الكفته، وغادي ملي كيطيب كلشي صافي نحطوها في الماء سخون ونهزوها، يعني ملي كتطلق مزيان ونهزوها يعني حتى كتسقطر مزيان. نرشوا عليها شويه ديال الصوجه، واحد معلقه كبيره ديال صلصه الصوجه باش كتجي حتى هي يعني منسمه، ثم كنخلطوها مع الحشوه ديال الكفته مع البصله مع العطريه، كنخلطوهم مزيان، يعني كنخلطوهم مزيان حتى كيتخلط هذيك الشعريه الصينيه ما كتبقاش اللون ديالها ابيض. كنضيفوا لها كيف قلنا معلقه ديال الصوجه، كنخلطو كنضيفوا على المقادير كلها. الا بغينا نديروا الزيتون يعني خضر مقطع لطريفات صغيورين حتى هو كنضيفوه، ولا ما بغيناش نبقاو فقط غير في هذه الحشوه. ثم كنمشيو كنرجعوا لهذوك الكويرات ديالنا ديال العجينه، كنورقوهم هكا في القصريه وكنقرصوهم بالزيت والزبده، يعني ناخذ واحد زلافه نديروا فيها الزيت والزبده مذوبه، يعني تكون الزبده مذوبه مزيان مع الزيت، كنخلطوهم مزيان ثم كنورقوا هاد الرغيفه حتى كتجي يعني رغيفه مورقه مزيان. ثم كناخذ ديك الحشوه. بالنسبه لهذيك الحشوه ضروري انه نصفيوها مزيان من الزيت اللي تشحرات فيه ديك البصله، داك الزيت اللي درنا يعني نحيدو هذاك الزيت. ممكن اننا نخلطوه مع ديك يعني الزيت والزبده، ممكن اننا نقرصوهم فقط بالزيت والزبده وناخذ ديك الحشوه تكون ناشفه مسقطره مزيان من الزيت، يعني نديروها في ديك الصفايه الكبيره ونخليو داك الزيت ينزل كيكون اللون ديالو احمر بما انه درنا التحميره، وكنديروا فقط ديك الحشوه. بالنسبه لهذيك الرغيفه بعد ما ورقناها مزيان قرصناها بالزيت والزبده مذوبه، كنديروا فرماج ساندويتش داك المربع، غادي نديروه هو في الوسط
وغادي نديرو فوق منه ديك الحشوه اللي نهزو منها واحد شويه بالمعلقه على حسب القياس اللي بغينا، والرغيفات قداش درناهم. ثم كنلويوها بشكل عادي على شكل رغيفه. ودائما يعني بالنسبه للرغيفه باش ما كتحلش لينا الرغيفه وكتخرج لنا العماره من التحت مع داك الفرماج ويعني مع ديك السخونيه، ضروري اننا ملي كنديرو نلويو ديك الرغيفه كنديرو تحت منها ديك العجينه، يعني ديك واحد الجهه ديك واحد الطويه الاخرى هي اللي كتجي من تحت ديال العجين باش كيحمينا ديك الحشوه انها تحل وانه دوك الفرماج يذوب وتحلينا ديك الرغيفه. لانه كاين اللي كيقرصها هكا على شكل مربع وهذيك الجهه التحتانيه كيديرها الفوق. فدابا غادي نديروها لتحت باش يعني تولي مضوبله لينا ديك العجينه من التحت باش ما تحلش لينا الحشوه. كنبقاو غاديين حتى كنكملوا فرماج ساندويتش مربع فوق منه ديك الحشوه. كنطويو هذا العجين على شكل رغيفات بالطريقه العاديه. قلنا نديرو ديك الجهه الفوقانيه نديروها لتحت باش تشد لينا داك الفرماج وتشد لينا ديك الحشوه باش ما يتحلش لينا هاد الرغيفات. وبعد ما كنكونوا كيف كنا قلنا قرصناهم بالزيت وزبده مزيان، زبده مذوبه، وهذيك الحشوه كنكونوا سقطرناها مزيان من الزيت. كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. هذاك الزيت الا بغينا نعاودو نستعملو نهزو منه واحد شويه وكنبقاو نقرصو على هذوك الرغيفات ملي كنكملوا يعني باش كيجينا داك اللون. ومن بعد كنستفوهم في لاطه ديال الفران وكندهنوهم ببيض بيضه مع بيضه. وممكن اننا نضيفوا لهم هذاك الزيت اللي درنا، ممكن نضيفوا معلقه صغيره ديال السوجه باش كيجينا داك اللون. يعني ناخذوا نهزوا بياض بيضه صغيره ولا غير معلقه من داك بياض البيض مع صفار بيضه اولا بيضه كامله، ونضيفوا واحد شويه ديال السوجه صلصه السوجه، ونضيفوا هذاك الزيت اللي طلق ديك التحميره باش حتى هو ما نرميوش نستعملوه. ونخلطوا كلشي مزيان، ندهنوا هذوك الرغيفات ونرشوهم يا بالزنجلان الابيض يا بالزنجلان العادي يا بداك البافو، يعني داك الخشخاش اللي تيكون بحال الحبه السوداء تيكون كحل. ومن بعد كندخلوهم الفران حتى كيطيبوا وكيتحمروا فكيجيو لذاذ ومناسبين بالنسبه للكوتي ولا سواء الوليدات. كيف قلنا الوليدات ما تيبغوش الحار، ممكن اننا نديروا هذيك الحشوه بوحدها ونضيفوا ليها شويه ديال يعني ما نخليوها بلا حار، وبالنسبه يعني الرغيفات الاخرين نديروا فيهم الحار. وكيف قلنا بالنسبه للعجينه جوج لايف ديال طحين فورس، 3 المعالق كبار ديال الزيت، معلقه صغيره ديال السنيده، شويه ديال الملح، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه. هادشي كله كنجمعوه مزيان وكنجمعوه بالماء اللي غادي كفانا باش نجمعوا العجين. ملي كيتجمع لينا كندلكوه مزيان ومن بعد كنديروا منه كويرات صغار وكندهنوهم بالزيت ونخليوهم حتى كيرتاحوا ونمشيو نحضروا الحشوه. بالنسبه للحشوه حنا درنا الكفته بالفيرميسيل ونسمناهم بالعطريه اللي بغينا، وكتبقى على حسب الاختيار ديالكم يعني اي نوع ديال الكفته اي نوع ديال الاضافات اللي بغينا نضيفوا. وكيطيبوا في الفران يعني كيجيو لذاذ وبالصحه والراحه. نتمنى تكونوا كتستافدوا دائما من خلال الشيوات المتنوعه اللي كنقدموا لكم من خلال هذه الفقره، وفرصه دائما